يا ابو حميد رايح فين؟ يا فارس لسه مخلص مصلحه كده، اودي الفلوس دي البيت وجاي. طب اقعد اهو. مش هتبطل سكه الحرام ده يا احمد؟ مالها سكه الحرام اللي انا ماشي فيها يعني؟ مش فاهم. يا ابني كلها بالحلال احسن يا ابني. طب ما انت بتاكلها بالحلال يا صاحبي، قول لي الحلال عمل لك ايه؟ يا حبيبي السكه دي اخرتها حبس يا موتى. سيبها على الله يا ابويا. الفلوس فين؟ البضاعه الاول. لا الفلوس الاول. لا البضاعه الاول يا احمد. يعني انتوا كده بتلقوا دراعي؟ ما تخلقش اللي يلعب مع الابيض. يلا هات الشنطه علي. احمد مش قلت لك احمد السكه دي اخرتها حبس يا موت يا احمد؟